ايه بصياد. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن كتيبة 135 التابعة لفيلق الرحمن، قمنا بالتصدي لعصابات الأسد، والحمد لله فضايسهم بالأرض، هو والعشرات دمرنا لهم الآليات، والحمد لله كل شباب معنويات مرتفعة بإذن الله، وشباب كلها ثابتة بإذن واحد أحد، ونحن إلهم ولغيرهم وتحت الأرض وفوق الأرض جاهزين بإذن واحد أحد. تكبير يا رجال. ولا روسيا فلسطين، نحن عندنا شهداء، هن ما عندهم شيء. الا للبوتن ابعت شبابه، ابعتهم عايشين اللي بعت لهم فضايس، ابعتهم. يلا جيبها جيبها جيبها. يا شباب. لبيك يا الله، لبيك لبيك لبيك. هاتك ردات براغي. يلا. يا ستة هون. ها؟ مين بيعرف الرشاش؟ الا الشباب صار فوق بالليمون. سليم وين سليم؟ سليم.